مواد سامة في أدوية السعال تودي بحياة مئات الأطفال حول العالم، معظمهم دون سن الخامسة. ومنظمة الصحة العالمية تدق ناقوس الخطر وتطلق تحذيرات بشأنه، مشيرة إلى أن المواد السامة داخل الدواء تتسبب في الموت ولو كانت بكميات صغيرة. فيما تحقق المنظمة الأممية بشأن أي صلة بين الشركات المصنعة لهذه الأدوية الملوثة ووفاة أكثر من 300 طفل في غامبيا وإندونيسيا وأوزبكستان، داعية دول العالم إلى التحقق من سلامة أدوية السعال لديهم. هذه الأدوية تحتوي على مواد كيميائية سامة تستخدم مذيبات صناعية وعوامل مضادة للتجمد، وهي مواد قاتلة حتى بكميات صغيرة، ولا ينبغي أبداً أن توجد في الأدوية. شكوك منظمة الصحة تحوم حول 6 مصانع في الهند وإندونيسيا، وتسعى للحصول على مزيد من المعلومات حول المواد الخام التي استخدمتها هذه الشركات لإنتاج الأدوية الملوثة، إضافة إلى التحقق من حصول الشركات على المواد من نفس الموردين. بالمقابل، نفت الشركات المعنية أن تكون منتجاتها ملوثة ورفضت التعليق أثناء التحقيقات. هذا الدواء القاتل متاح دون وصفة طبية، وقد يكون معروضاً للبيع في الفلبين وتيمور الشرقية والسنغال وكمبوديا، وهو يحتوي على مستويات عالية من مواد كيميائية سامة وقاتلة لا ينبغي استعمالها أبداً في العلاجات. إن القلق الذي يساورنا ويجعلنا نعيد هذا التحذير هو أن هذه الأدوية شائعة، وبعضها عبارة عن شراب للسعال وفيها خافضات حرارة وبها استامينوفين، والمادة الكيميائية المضافة هي التي تتسبب بوفاة هؤلاء الأطفال. وقد يكون هناك أطفال آخرون تناولوا هذه الأدوية ولم نسمع عنهم بعد. سحب المنتجات المذكورة وضمان أن الأدوية المعروضة للبيع معتمدة ومرخصة هو الحل الذي تدعو منظمة الصحة لاتخاذه في الوقت الراهن حتى انتهاء التحقيقات الجارية والتوصل إلى الأسباب الرئيسة لموت الأطفال.